السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من فكر تاني، وأنا الدكتور كريم علي. حلقة الكارنيفور، دايت أكل اللحوم فقط أو المنتجات الحيوانية. أنا دورت مفيش حد في العرب اتكلم على نوع الدايت ده. أنا هتكلم عليه النهاردة، مع إن كل الفيديوهات اللي هتجيب سيرة اللحوم هتلاقي عكس اللي أنا بقوله. فأنا يعني متوقع إن يبقى فيه كام صدمة كده للمشاهدين، بس احنا بنقول معلومات. انا ما بجبرش اي حد على حاجة. اعرف ان في حاجة اسمها كذا بتنفع في حالات كذا وممكن تجربها، مش اكتر ولا اقل. ده مش اجبار، وده مش فرض، وده مش الرجيم الوحيد ولا اي حاجة. النص التاني من الحلقة هتكلم على كلمة انا بقولها كتير ولازم اعمل ستريس عليها او يعني تأكيد عليها. اسمع جسمك. الكلمة دي يعني ايه؟ اولها ايه واخرها ايه؟ هو جسمك بيتكلم صح ولا غلط؟ نتقابل بعد الفاصل، ويا رب يعني هحاول ابسط المعلومات على قد ما اقدر، لان الحلقه دسمه وانا كنت شايل همها من مده. مش هطول عليكم، نتقابل بعد الفاصل. اهلا بيكم. ايه الكارنيفور دايت ده؟ احنا عرفنا تخفيض الكربوهيدرات، اللو كارب دايت، تقلل النشويات. وبعدين انتقلنا للكيتو، انك تقلل الكربوهيدرات قوي وتخلي جسمك الوقود بتاعه الدهون، مش تخلي السكر هو الوقود بتاع الجسم. المرحلة الثالثة بقى اللي احنا بنعدي فيها دلوقتي وبنعرفها، ان انت تمنع الكربوهيدرات زيرو، مش 5%. الفاتس تبقى عادية والبروتينات عالية. ولو ان البروتينات لازم اكون واضح، البروتينات هتعلي الانسولين، هنتكلم على ده بعدين. فدلوقتي الناس الموضوع ده جه ازاي الكارنيفور دايت ده؟ في يعني حاجه في الطب بتقول اليمينيشن. يعني انا عندي مرض لا قدر الله، اي مرض، بفضل اشيل حاجات من الاكل، اشيل من الاكل لغايه ما الاقي حاجه صحتي عليها اتحسنت، يبقى هي دي كانت السبب، ارجع الحاجات الباقيه. فالناس اللي مشوا في موضوع الاليمينيشن او ازاله بعض الاغذيه وصلوا للكارنيفور دايت ده. ياكل ايه؟ ياكل منتجات حيوانيه بس، لحم بقري، همبرجر، الكبده، المخ، الكليه، كل اعضاء البقر والخرفان والمعيز والجمال، حتى الحيوانات باعضائها. البيض من الحيوانات، منتجات الالبان من الحيوانات، ولو ان على تحفظ على اتكلمت قبل كده على منتجات الالبان، خلينا في الزبادي او القشطه او الزبده، يبقى عشان كلامنا يبقى تمام. في ناس اللي كملت في الاليمينيشن ده او في ازاله الاكل اللي تعبها، بعد ما بطلوا كل الاكل وفضلوا على اللحوم بس، ايه اللي حصل؟ وده الكارنيفور. اول عنوان، لمين الكارنيفور؟ لمين دايت اكل اللحوم؟ اول حاجه الامراض المناعيه. ميكيلا باترسون، هحط لكم صورتها وهحط لكم السايت بتاعها في الديسكريبشن. بنت من اول ما اتولدت فيها امراض الدنيا. ابتدت بجوفنايل ارثرايتس، يعني عندها التهاب من وهي صغيره، 2-3 في كل مفاصلها، حاجه وراثيه. بعد كده ابتدى يجي لها اكزيما في الجلد، امراض اوتو اميون، امراض مناعيه غيرت المفصل وهي عندها 17 سنه، مفصل الحوض. الجلديه، امراض الجلديه ما عرفوش اوله من اخرها ايه، جهازها المناعي متدمر تماما، ما بتاكلش ودخلت في حاله ديبريشن او اكتئاب حاد. كل ده لغايه ما وصلت لل20. هي من 3 أو 4 سنين بتعاني من امراض المناعه، المفاصل والجلد والاكزيما وعدم النوم والفاتيك سندروم، اللي هو تلازمه التعب. يعني على طول واحد تعبان همدان، مش قادر يشتغل، مش عارف يركز. ده احد الامراض النفسيه اسمه فاتيك سندروم. بعد كده ابتدت تدور على، ما في الدكتور يقول لها اوتو اميون، يعني مرض مناعي. طب حل المرض مناعي ايه؟ خدت كورتيزون. طبعا الكورتيزون خلاها تخينه. كورتيزون خدت مضادات المناعه زي الناس اللي بينقلوا اعضاء، فخدت كل الادويه دي، دمرتها بزياده. ابتدت تعمل الاليمينيشن اللي قلنا عليه، ان هي تشيل من اكلها. جالها بعد كده السيلياك ديزيز، ده سيلياك، حساسيه شديده قوي للجلوتين، اللي هو العيش والشوفان والشعير، كل والدقيق، كل الحاجات اللي فيها جلوتين. فالبنت خلاص استوت، بقت تقول خلاص انا حياتي متدمره وديبريشن وما بنامش ومش عايزه اموت. ابتدت تشيل الجلوتين اللي هي كل النشويات والمخبوزات. ابتديت اتحسن حبه بسيطه. ابتديت اشيل الخضار لغايه ما شالت الخضار كله وفضلت على المنتجات البقريه فقط.
كل الامراض اللي انا قلت لكم عليها دي هتشوفوا الفيديوهات بتاعتها، هسيب لكم الرابط. كل الفيديو الامراض بتاعتها دي خفت، بقت بني ادم عادي خالص. امراض المناعه راحت فين؟ راحت. امراض السيلياك ديزيز اللي بتاع الجهاز الهضمي راح. الاكزيما اللي في كل الجلد راحت، بقت بني ادمه طبيعيه لما مشيت على الكارنيفور. هنا حصل تسليط الضوء من العالم كله على الكارنيفور دايت. ايه ده؟ هي بتعمل ايه اللي عمل فيها كده؟ بقت في كل وسائل الاعلام، ووالدها دكتور ابتدى يتكلم على كده، وهو كمان راحت قالت له يا بابا بطل الخضروات. قال لها ايه؟ ابطل السبانخ والبروكلي والحاجات دي كلها، طول عمرها صحيه، ازاي تقولي بطلها؟ قال بعد اسبوع واحد انا بقيت يعني عمر ما كانت صحتي احسن من الوقت ده. فالعالم كله ابتدى يتلم على الموضوع ده. دلوقتي في يعني الغرب كله مقلوب الكارنيفور دايت. كارنيفور دايت ما بيحاربش الكارنيفور دايت الا النباتيين، وهتكلم على الموضوع ده كمان شويه. فدي النقطه دي بدايه الموضوع. في نقطه قبل كده يعني 1920 في كتاب اسمه The Fat of the Land. واحد راح الاسكيمو بيعمل يعني كان بيعمل ابحاث وكده، فلقاهم كلهم ما بياكلوش الا منتجات لحوم بس، ما فيش في الاسكيمو زرع. قال صحتهم افضل ما تكون. عمري ما شفت ناس هذه بيعيشوا الفترات الطويله وصحتهم حلوه قوي كده. فبحث في اكلهم وعمل الكتاب ده The Fat of the Land. الدهون والاكل الحيواني اللي تعيش عليه بس ازاي ممكن يغير صحتك بالكامل. ده خلي بالك من اكتر من 100 سنه. ده احد العلامات الاولانيه. بس موضوع ميكيلا باترسون هو اللي نشر الموضوع ده قوي كده. ابتدى كل اللي يكون عنده مرض مناعي، اللي يكون عنده صدفيه، اللي يكون عنده امراض عصبيه زي الدبريشن اللي هو الاكتئاب الشديد، التفكير في الانتحار، الامراض العصبيه زي التصلب اللوحي، الزهايمر، الامراض الجلديه بانواعها الصدفيه والاكزيما، الامراض الجهاز الهضمي اللي هو عنده سيلياك ديزيز، اللي عنده عسر هضم، اللي عنده حساسيه من حاجات كتير قوي بتتعب هضمه، القولون العصبي. كل الحاجات دي ابتدوا يدخلوا في الكارنيفور دايت. كل دول خفوا 100%. الله، هي الناس دي كانت بتخدعنا لما بتقول ان الخضار مهم. اهو كده كده كلنا متفقين ان الرز المكرونه والعيش والسكريات دي مضره. انما دلوقتي الاختلاف في حاجتين، ان انا اكل منتجات حيوانيه بيقولوا ان هي ليها مسببات سرطان، هتكلم عن النقطه دي بعد كده، والنباتات اللي بيقولوا دي ممتازه للبني ادمين. ازاي ده بيقولوا اللحمه بتسرطن، بتجيب سرطانات وبتجيب يوريك اسيد اللي هو النقرس، والنباتات دي مفيده جدا. ازاي نجمع دول، نقطع النبات ونفضل مع اللحمه؟ ده اللي هقوله بعد الفاصل. هبتدي دلوقتي اكلم الناس البسيطه خالص. لو في دكاتره تواصلوا معايا عشان نتكلم في معلومات العلميه، مش عايز اوصل للناس العاديه الخبطهم. الابحاث اللي اتعملت ان السرطان بيجي من اللحمه، ان الشيخوخه بتيجي من اللحوم، ان الموت المبكر بيجي من اكل اللحوم الكتير. دي حاجه اسمها ايه؟ كورليشن مش اكوزيشن. يعني ايه بالعربي للناس البسيطه خالص؟ يعني في دراسه مثلا، في ممثل امريكي اسمه نيكولاس كيج، في دراسه اتعملت ان كل ما نيكولاس كيج الممثل الامريكي ده ينزل فيلم جديد، حالات الانتحار في البسين، في حمامات السباحه تزيد. دي حاجه موثقه. ده اللي اسمه الكورليشن. حاجتين طلعوا مع بعض بس هم سبب بعض. يعني هو افلام الراجل ده بتخلي الناس تنتحر في البسين؟ مفيش اي علاقه، بس طلعوا مع بعض. كل الابحاث اللي قالت ان السرطان من اللحمه، واللحمه دي تودينا في داهيه، واللحمه كلها كده. درس ناس بتاكل ايه؟ بتاكل الصبح شيبسي وبالليل بيبسي وبتاكل لحمه وبتاكل بيض وبتاكل خضار وبتاكل حاجات وعايشه تمام، بس هو ركز ان هي بتاكل لحمه. وناس ما بتاكلش لحمه وبرضه ما بصش للعوامل التانيه، فلا الناس دي بتموت اكتر او السرطانات جت. طب ما حضرتك، ما السرطان ممكن يكون من المواد الحافظه اللي في الهمبرجر، او يكون من شرب البيبسي، او يكون من السكر العالي. هو ما درسش ده، هو لقى حاجتين بيطلعوا مع بعض قال ده سبب ده. فهمتوا؟ بالبلدي كده للناس السهله خالص، كل ده علاقات، مش ده سبب ده حاجتين مع بعض، سرطان ولحم. بس مش اللحمه هي اللي عملت السرطان. وصلت؟
دي الحاجه الاولانيه في السرطان. تاني حاجه اليوريك اسيد. اكبر سؤال بيجي يا دكتور، انا هقول لكم على شخص يعني على اللي انا حسيت بيه في الاخر. اليوريك اسيد، النقرس، تعب المفاصل. النقرس ده عباره عن ايه؟ على فكره الدكاتره ما بيقولوش الكلام ده، والكلام ده موجود في الطب اللي احنا درسناه. اسباب النقرس ايه؟ اول سبب من اسباب النقرس الفركتوز، اللي هو السكر اللي فين؟ في الفاكهه. كتاب الطب بيقول كده، ولو حد يعني بيقول لي انا كداب يديني يرجع لكتاب باثولوجي بتاع سنه ثالثه. تاني حاجة الجلوكوز العالي. يا دكتور ايه اللي دخل الجلوكوز؟ ما هو النقرس ده التهاب مفاصل، لان اليوريك اسيد بيترسب في المفصل فيوجعك. الالتهاب ده لازم زي ما قلنا اي التهاب عايز له جلوكوز عشان يكبر فيه. عشان كده مرضى السكر ربنا يشفيهم دايما بيجي لهم النقرس. ليه؟ لان سكره على طول عالي، حتى لو ما كلش لحم. يقول والله يا دكتور ما باكل لحمه حمراء. ايوه بس انت مريض سكر، السكر العالي يجيب لك نقرس. وصلت؟ يبقى السكر العالي، الفركتوز، ادويه الضغط اللي هي بتنزل مدرات البول تجيب لك نقرس لان بترسب اليوريك اسيد في المفاصل. اخر حاجه اللحمه الحمراء. بس ايه بقى؟ كل الناس راجعوا كل قصص الناس اللي مشت على الكارنيفور، عمر ما في حد اشتكى من ان مفاصله وجعته، عمر ما في حد اشتكى ان جاله نقرس الا لو كان عنده نقرس سابق. يعني الناس اللي عندها نقرس ما ينفعش تاكل لحمه، خلاص جسمها التهاباته زادت والكريستالز بتاع اليوريك اسيد دي اترسبت، خلاص هو مريض نقرس، ما ينفعش تغير، اترسبت الاملاح دي اترسبت. تفضل طول عمرك تشرب ميه كتير وتحافظ على البوتاسيوم بتاعك باكل الخضار انما اللي كليته سليمه ومنع الالتهابات بمنع السكر لا يمكن يجيله نقرس حتى لو كان 50 كيلو لحمه. انا دلوقتي بقالي حوالي 25 يوم بالظبط ما باكلش الا منتجات حيوانيه. اللحمه المفرومه، بس هنا اللحمه المفرومه انا ضامنها، ما اعرفش في البلاد التانيه فيها ايه. كبده البقر، كبده الخرفان، كبده الفراخ. طبعا كبده الفراخ ما وصيش بيها في البلاد العربي. باكل الزبده، باكل البيض، باكل القشطه، باكل الجبنه كامله الدسم. ده اكلي. منعت ايه بقى؟ ليه انا عملت كده؟ انا طول عمري كنت عايش على خضار ولحوم. في يوم من الايام لما سمعت عن الكارنيفور، انا ما عنديش الحمد لله اي امراض ومش زايد في الوزن، قلت اجرب يعني حتى اقول للناس ايه التجربه دي. ابتديت امنع الخضار. جيت مره بعد اول 4 ايام كلت بروكولي والكرفس. كلتهم ما نمتش الليله دي من تعب المعده والتقلبات وجري على الحمام. ايه ده؟ انا ما اكلتش حاجه مش صحيه، ده اكلت بروكولي وكرفس بس، ده انا كنت باكلهم كل يوم وفاكر نفسي صحيح. قلت الظاهر بقى انا جسمي هيمشي في الكارنيفور ده، يعني لا بقى اخلع بقى من كل الحاجات دي. انا كده كده مانع الفاكهه لان انا كيتو، وكده كده مانع النشويات عشان انا كيتو، بس قطعت ايه تاني؟ الخضروات. قعدت 20 يوم مانع الخضار خالص. على فكرة عشان تكونوا ملاحظة عامة، اسهل هضم في الاكلات كلها هضم اللحوم. جرب تاكل لحمة بس، اسهل هضم واسرع هضم يعني ما بتتقلش بعد الاكل، ما بتتقلش خالص لو كلت اللحوم بس. عارف ايه اللي بيتقلنا؟ ان احنا بناكل جنب اللحمه رز ومسبك وطبق سلطه كبير وبعدين نضرب فاكهه وشاي، تقول مش قادر اتحرك. انما كل لحمه بس. انا كنت يعني في رحلتي الاخيره اكل لحمه والف 4-5 ساعات على رجلي بعد وجبه اللحمه، ولا حاسس والله العظيم ولا حاسس ان انا اكلت اصلا. هادي، جسمي هادي ومعدتي صافيه، وبدخل الحمام كل 3 ايام. ده الطبيعي، لان انا قلت في حلقه قبل كده البروتينات غاليه قوي على الجسم فبيمسكها كلها، غير الكربوهيدرات والنشويات بينزل نصها كل ما عايز تروح الحمام، لانه الحاجات دي انا مش عايزها، جسمك بيقول كده. انما البروتين بيمسك والفات بيمسك فيه، لان دي حاجات اسينشالز، حاجات مهمه الجسم بيستخدمها حلو قوي. انما كربوهيدرات وخضار ارمي في الشارع. وصلت؟ نروح بقى للنقطة اللي بعدها. طب يا دكتور انت لما تبطل خضار في حاجات هتنقص في جسمك زي فيتامين سي، هتجيبه منين؟ فيتامين سي موجود في كبد البقر، وفي بقى حط يعني حاجة كده مكبر. كبدة البقر الأكل نمبر 1 في التغذية، يعني أكتر أكل مغذي على وجه الكرة الأرضية كبدة البقرة.
فيها كل حاجه. فاكرين لما قلت لكم الزبده دي كنز لانها فيها كل الفيتامينات وكل المينرالز اللي انت عايزها وكل الدهون المفيده؟ فاكرين حلقه الزبده؟ اهو ده بقول عامه بقى في كل الزبده واللحمه والخضار وكل حاجه في العالم. نمبر واحد سوبر فود كبده البقره، ففيها فيتامين سي. ده في مصيبه تانية بقى، طلع ان فيتامين سي شبه الجلوكوز. هحط لكم الصوره دلوقتي، المركبين الاثنين شبه بعض بالظبط. فطول ما انت بتاكل جلوكوز الجسم عايز فيتامين سي كتير قوي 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 عشان يوصلوا للمستقبلات مع بعض، يعني اثنين شبه بعض بيتحاربوا على نفس الكرسي. فالجلوكوز يقعد يقوم طارد الفيتامين سي، فيتامين سي يجيب العيله بتاعته فيتامين سي كتير كتير، يقوم طارد شويه جلوكوز وقاعد على الريسبتور اللي هو مستقبلات الجسم. فلما ما فيش جلوكوز خالص حبه فيتامين سي قد كده تكفيك. المغنيسيوم لما تبطل اكل خضار الفايبرز اللي بتمسك المغنيسيوم ما بتبقاش موجوده، فالمغنيسيوم كل المغنيسيوم اللي في الاكل حتى لو حبه قد كده كلهم بيدخلوا الدم، فالمغنيسيوم يبقى تمام. وصلت؟ دي النقطه ان يبقى النقرس طلع كذب، يعني لانه هو التهاب. النقرس بيجي لك لما من السكريات الاول، تاني حاجه ان هو التهاب. فلو جسمك مش وسط للالتهابات، انت عارفين الالتهابات بتيجي من السكر، راجع حلقه السرطان، راجع حلقه سميه السكر هو اللي بيعمل التهابات. البكتيريا ما بتاكلش الا سكر، فانت لو جسمك ما فيهوش التهابات مش هيطلع حاجه اسمها انترليوكينز، مواد بتسبب الالتهابات تعمل النقرس، تمسك اليوريك اسيد تخليه يترسب يقوم عامل نقرس على طول. فالمواد دي مش موجوده لو انت بتاكل لحمه بس، لان اللحمه ما بتعملش التهابات في الجسم، الدهون ما بتعملش التهابات في الجسم. امال ايه يا دكتور اللي بيعمل التهابات في الجسم؟ السكر. شفت بقى المصيبه؟ فانت جسمك خلاص اللي انا بقوله عشان ما اطولش على الناس، انت لما تمنع السكر جسمك كله بيتغير، الالتهابات بتقل، الفيتامين سي حبه يكفوك، المغنيسيوم حبه يكفوك، الحاجات اللي بتساعد على هضم الجلوكوز مش محتاجها، ده الثيامين مش محتاج ثيامين كتير، فيتامين بي. فانت كل ده بيحصل عشان منعت السكر واعتمدت على اللحوم بس. طب ارجع تاني اقول اللحوم، يعني انا دخلت فيها ليه؟ لان انا حسيت اني ارتحت من غير الخضروات. كل حاجه يعني كل طعم الاكل اتغير، بقيت احسن واحسن في موضوع النوم، احسن من الكيتوجينيك لوحده. الهضم عندي بقيت خلاص، يعني انا الجهاز الهضمي مش موجود، مش حاسس بيه خالص. يعني اللحوم ومنتجات اللحوم يعني انا مش متخيل، لازم تجرب. نصيحتي للناس ايه؟ طبعا لو انت ما عندكش نقرس، لو انت ماشي كيتوجينيك، يعني شفت التسلسل اللي انا قلته، اللو كارب واطي، وبعدين هتروح كيتوجينيك، وبعدين تدخل على الكارنيفور. ما تجيليش واكل شوكولاته امبارح وتقول لي عايز اعمل كارنيفور النهارده، جسمك مليان سكر، جسمك مليان التهابات، جسمك مليان الانسولين تعبان في جسمك، عندك حساسيه الانسولين واطيه، عندك فات كتير. بليز لو سمحت، عايز توصل للكارنيفور امشي واحده واحده، امنع السكر، امنع الدقيق، ادخل كيتوجينيك شهر شهرين ثلاثه، وبعدين جرب اسبوعين ثلاثه شهر شهرين، وعادي الريفيرس ترجع تاكل فات عادي، ترجع تاكل نشويات مفيده عادي، كله مفتوح على بعضه الحمد لله، جسمك بيتاقلم. بس شوف انت، انا نصيحتي جرب النص التاني هبتدي حالا انك تسمع جسمك. فدلوقتي ادي وهم الدهون انا نزلت صنم وهم الدهون، دلوقتي نزلت صنم ان اللحوم هي مصيبة المصايب. لما ربنا حب يبعت جايزة لسيدنا ابراهيم ما بعتش بروكولي ولا طبق سلطة، بعت كبش، بعت خروف، بعت لحمة خروف لنبي من الانبياء، ابو كل الانبياء سيدنا ابراهيم. انا مش هقول اكتر من كده، هقفل النص الاولاني ولو ان يعني هيضايق ناس مني كتير. النباتات معموله ان هي يعني مش عارف اقول الكلام ده ازاي، والله اعذروني، انا بقول علم والله علم، وهحط الابحاث على الشاشه. النباتات ربنا خلق فيها حاجات ان هي ما تتاكلش، كل نبات فيه سميته. احنا بناكل كميات صغيره فما بيحصلش السميه دي. الحيوانات لو كلت كميات معينه من الاكل بتاعنا ممكن تموت. دي حاجه. ايه يا دكتور؟ يعني البحث اللي قدامكم اللي انا هطلعه ده بيقولوا 99% من المبيدات الحشريه اللي موجوده في الاكل اللي احنا بناكله ده مصدرها النبات نفسه، هو اللي بيفرزها عشان ما حدش ياكله، لانه كل كائن حي ربنا حط فيه وسائل دفاعيه. ابسط مثل السبانخ، في حاجه اسمها اوكزالات، كل الناس اللي عندها املاح عارفه يعني ايه اوكزالات. لو كلت 2 كيلو سبانخ الاوكزالات تترسب في القلب وفي القصبه الهويه وفي الكليه تموت. 2 كيلو سبانخ لان فيها اوكزالات عاليه قوي.
الفيتيك اسيد ده ليه مصيبه تانية، وناس سالوني على الفيتيك اسيد اللي هو موجود في البقوليات وموجود في المكسرات وموجود في القشور اللي هو الرز البني، القشره بتاعته، مع ان احنا بنقول الرز البني مفيد. الفيتيك اسيد ده بيمنع كل المغنيسيوم والبوتاسيوم والبروتين، بيمنع اي حاجه تمتص الفيتيك اسيد لانه موجود في نباتات وموجود في مكسرات. عشان كده المكسرات عايز مكسرات ينقعها في ميه او ينقع الرز في ميه 24 ساعه ويبتدي يطبخ تاني يوم، الفيتيك اسيد يروح. المهم ما علينا. فكل نبات ليه آلية ان هو محدش ياكله، فده علم. انا مش هتبحر في دي عشان ما اخبطش في النباتيين على راسي، انما ده علم. يعني ده علم اثبت ان كل نبات في حاجه يعني تخلي الناس ما تاكلوش، لانها لو كترت من اكله هيقلب ضدها ويسبب سميه النباتات. النقطه الاخيره، احنا جهازنا الهضمي مش يعني متسيستم انه ياكل نباتات كتير، وده اللي انا جربته على نفسي. انا هحط صوره حيوان وانسان، اللي هو الجزء الاخير من الجهاز الهضمي ده اللي بيساعد على هضم الخضروات. عارفين الغده الزايده الدوديه اللي عندنا اللي كانت كبيره وبعدين قلت خالص، ليه؟ عشان دي اللي بتهضم الخضار، ليها جزء كبير من هضم الخضار، فاحنا قلت لان مش المفروض ناكل خضروات كتير. يعني انا مش عارف بقول الكلام ده ازاي، ده علم والله. يعني انا امين، ويعني جربته على نفسي. ارموا الكلام ده في الشارع لو مش عاجبكم، كل واحد هتفهم كمان دي يعني ايه اسمع جسمك. فده الحيوان محتاج فايبر كتير ومحتاج خضروات كتير، عشان كده الجهاز الهضمي بتاعه طويل قوي والزايده بتاعته كبيره قوي، والجزء الاخير من القولون كبير قوي اللي هو مخصوص بامتصاص الخضروات. انما احنا قصير جدا بالنسبه لاكلي الخضار. كفايه بقى كده يعني. شكرا ان انتوا يعني عديتوا معايا الكارنيفور. انا مرتاح جدا وهكمل كارنيفور مدى الحياه، مش هرجع. بس في حاجه انا زودت، انا مش كارنيفور 100%. من حوالي اسبوع بقيت اكل السلطه اللي هي قوطه، مش حاجات خضراء، قوطه وفلفل رومي. وبحب حاجتين قوي عشان مدرين للبول وبينضفوا الكبد وبيحسنوا البشره وبيزودوا المناعه: الجرجير والبقدونس. طبعا دول مش هينفع منهم كتير، ده هي حزمه بقدونس وحزمه جرجير كل يومين 3 بس، دي للامانه، ده اللي انا ماشي عليه. وكل منتجات كل منتجات الحيوانيه. تمام. نروح بقى للجزء الثاني. اسمع جسمك. انا لو جسمي قال اشرب ميه هشرب ميه، بس قال لي ما تاكلش خضار ما اكلتش وارتحت، قال لي كل لحوم كتير مش هيحصل لك حاجه مشيت وراه. بس ناس بعتت لي قالت لي انا بكره اللحوم ومش عايزه اكل لحوم، بقرف منها. طب هو الرساله بتاعت جسمك صح ولا غلط؟ عارفين انا جسمي زمان كان بيقول لي ايه؟ كان بيقول لي روح اضرب صينيه البسبوسه، كنت بروح اكلها. ما تضرب كشري وقوم صحي اختك الله يمسيها بالخير تعمل لك مكرونه وبطاطس محمره الساعه 3 الفجر. ده وانا طالب وانا في الكليه. فهو جسمي دلوقتي زي جسمي زمان؟ لا. عايز تسمع جسمك، عايز حاجتين: ترجعه لترتيبه المصنع الجديد، لانه بعد ما السيستم باظ بتاعك ما ينفعش تسمع جسمك، هيقول لك حاجات غلط. انا نفسي في سكر، هتعرف كمان دقيقه بالظبط ايه الموضوع. فانت رجع جسمك للاصل. يعني ايه الاصل؟ الصيام المتقطع كتير، قلل اكلك، زود مجهودك. انت ربنا مش عاملك تقعد على مكتب، ربنا عامل عضلات تجري وهتعمل مجهود وتاكل قليل وتدور على الاكل وتروح تصطاد. انت ربنا خلقك عشان كده. فرجع، قلل السكر، مش السكر بقى، اقول كل ما صنع، ابعد عن كل ما صنع. المكرونه اتصنعت مش صنع ربنا، الرز اوكي، اي حلويات بسكويت، ربنا ما خلقش الشوكولاته، ربنا خلق الكاكاو، اضرب كاكاو. السكريات ربنا ما خلقش السكر، كل قصب. الفاكهه كل فاكهه لو انت مش تخين، انما لو زايد عايز تخس مش هندخل في النقطه دي تاني. فرجع السلعه بتاعت ربنا للاصل. لما تبقى الاصل زي ما انا دلوقتي، خلاص نظفت جسمي من السكر، نظفت جسمي من الدقيق الGMO المعدل الوراثي، نظفت جسمي من الحاجات اللي فيها مبيدات حشريه، نظفت جسمي من الكلام ده كله، فجسمي بيتكلم صح، الكتالوج اتظبط. انما انت جسمك لسه ما اتظبطش. رجع جسمك للاصل واسمع كويس. دي النقطه الاولى. النقطه الثانيه، تاني نقطه، تفهم جسمك بيقول ايه، جسمك عاوز ايه. اللوحه اللي هتطلع قدامكم دي بالانجليزي، بس انا هترجمها كلها تحت. بتقول ايه بقى؟ بتقول لو انت عندك تعطش او كريفنج، اللي هو نفسي اكل شوكولاته، يبقى انت المغنيسيوم عندك ناقص، يبقى انت محتاج تاكل خضار او فاكهه او مكسرات.
نفسي في حاجة مسكرة، عندك الكروميوم ناقص، عندك الكربون ناقص، عندك الفوسفورس ممكن يكون ناقص، عندك التريبتوفان ناقص، هترجم لكم كل ده. نفسك في مكرونة، نفسك في عيش، يبقى النيتروجين عندك ناقص، لازم تزود اللحمة. نفسي في حاجة حادقة سولتي، يبقى انت ناقصك الكلورايد او ناقصك السيليكون، لازم تاكل الفاتي فيش اللي هي الفيش اللي فيها دهون، او تاكل شوية كاجو. وصلت؟ انت عرفتوا بقى انت جسمك تقراه ازاي؟ انا لما شفت اللوح دي، انا ما درستش الكلام ده في كليه الطب، ما عرفتوش. انا فاهم دلوقتي جسمي. دلوقتي انا عشان باخد كل الفيتامينات وكل المينرالز اللي هو المعادن وباكل صحي، ما بيجيليش نفسي في حاجه حادقه، نفسي في سكر، نفسي في عيش. ليه؟ لان انا عندي مديله كل الحاجات اللي هو محتاجها. فانت افهم جسمك، احفظ دي، هترجمها لكم كلها تحت. تفهم انت لما جسمك بيطلب ايه يبقى هو عاوز ايه. بس الاول برضو لو سمحت ارجع، اوعى تاخد اي حاجة صناعية عشان ترجع للاصل وتنظف جسمك، وكتر الصيام المسلمين او صيام المتقطع. يا رب كده الحلقة تكون يعني مش صعبة. اي اسئلة هحاول ارد عليها. لو سمحتوا الاسئلة تبقى مختصرة، وتبقى مش في مواضيع انا اتكلمت عليها قبل كده، عشان يعني حوالي 50,000 متابع ولسه برد على كل الاسئلة. فلو لقيت سؤال قبل كده يعني انا قلت قبل كده مش هجاوب، او سؤال طويل قوي، مش هضيع وقت ناس كتير. شكرا ليكم ان انتوا وصلتوا معايا لاخر الحلقة. عذرا للنباتيين، العلم بيقول كده، جسمي بيقول كده، وانا بسمع جسمي واصدقه. احنا ما اتخلقناش نبقى نباتيين، انتوا بتحرموا نفسكم من اشياء مهمة جدا. منتظر اسئلتكم. ولو دي اول مرة تتفرج على الحلقة، يا رب ما تكرهنيش وتقول ده بيحرم ما حل الله، راجع الحلقات اللي فاتت. نتقابل المرة الجاية من فكر تاني، وانا الدكتور كريم علي، وشكرا ل40,000 متابع. السلام عليكم.